صار ليل لهسه ما ماخذ ولا كروه. اي بلكي هاي البنية تروح. يعني تاكسي اذا تردين. وين سيارتك؟ ها؟ هاي سيارتي. ايش بيها؟ والله يسعد السيارة مكسرة حتى يتم من حر. ترى مجرد توصلك يعني. يعني السيارة بيها حظ واشتغل بيها تاكسي. هذه جاي ترزليني، جاي تحكيني هاي. اه ضلعي. انا حبيبي محمد. شو ضايج احسك، شكو؟ ايش بيك؟ اي والله محمد ضايج خويا، ما صارت شغله هاي، شبعت رسائل من وراها. يعني اصيح البنية قلت تروحين تاكسي، تقول وين سيارتك هاي، وتبلع حكايتين وتروح. لعبت نفسي وارد شغله ثانية وماكو، والله حيره. حلو ابو زايد بيك، تدري ليش؟ من بداية نصحتك قلت لك ضرغام امشي وياي، خلينا نطلب هذا الرابط، شوف انا حاتي سيارة خير من الله، وانت ضل على هاي طق امه. بابا التشبيك ما تقول ليش بيك؟ من الصبح العالم ظلت ترزل بيك لحد الليل، العالم تدور تبريد، تدور سيارة يعني أنا نظيفة. عندي فلوس وما جبت سيارة بيها تبريد، غير جت ما عندي. مو نصحتك من البداية، بس انت ما منك فايده. هسه ما يخالف انا ادخل بالرابط، بس بابا. علمني شلون، علمني الطريقة. ادخل على رابط، ادخل طبعا الحساب، اكتب محمد بازوك على الانستغرام يطلع لك الحساب، اكتب مكتوب بال bio الرابط مالتي، تقدر تدخل عليه تحصل من عنده فلوس، ومو بس انت، كوما عارف تقدر تحصل من يعني عنده. تشتري سيارة غير هاي؟ رب تشتري. مفلشه بس باع عليها تشوف. نمشي خلينا نعلمك. يلا امشي يا محمد.